السلام عليكم. دوكا كيما كنتو تشوفوا راح ندير لكم شوشه القهوه. سي با ان غاتو مي سي ان اكومبانيومون لو تي ولا الكافي ولي مع العشيه، واحد حاجه خفيفه نتا تزيد ديري ان غاتو ولا. وهنا برك حبيت نوري لكم حاجه، هذاك الشوفلور اللي كنت درتو البارح اللي شفتوني درتو، ولا بيشاميل اللي درتها لا موساكا كاتشاطت لي، هاني درتو ان بوتي غراتان فوالا. عبستو درتو هذيك لا بيشاميل اللي قعدت لي، وشوفلور ما رميتوش هذاك اللي ما قليتوش، دونك عبستو درتو دون ان بيريكس. واللي تحب تزيد له حبيبه بطاطا تغليها ثاني اللي كراز معاه وديرها دير معاه فوالا. لهاد المشوشه نسحقوا البيض كيما انا حنديرها 5 بيض، ما نديرش كونتيتي كبيره فوالا. وعندنا لا فارين اون بتيت كونتيتي. وشنو زدت لها اليوم؟ لافوان كيما كتشوفوا فوالا. لا فارين دافوان سي با لي فلوكون دافوان، سي لا فارين دافوان. زدت خلطتها لها شويه، تصيبوا فيها داخل الكيس مكتوب فيه 100% طبيعي، ها 100% ناتوريل. دونك سي تري بون بور لا ديجيستيون بور لو كولون. اي ولات الناس راهم ياكلوها في كل حاجه، في لو ياغورت، في لو لي، في يديروها في لا بريوش، في لو بان. دونك انا حبيت ندير جو بروفيت، درت اون كويير سوب داخل لا فارين ديالي اللي حنديرها في المشوشه فوالا. عندنا لي زو بيان سور، عندنا ان سيترون ناخذوا لو زيست تاعو نكرفجوه في البيض تاعنا. عندنا لا لوفور شيميك كيما قلت لكم انا نخدم هذه فايني. دوك الواحد واش عنده، اللي تحب دير نوارات دير حاجه واحده اون اوتر مارك كيف اي ان بو داروم دو فاني كيف فايني. دونك نبداو في اونتر طون نكونوا حاطين لي زيت تاعنا تسخن، نوجدو ثاني العسل نحطوها تسخن، ندير لها شويه مع زهر ونحطوها تسخن باش غير نحو المشوشه ديالنا هكذاك سخونه نغسلوها باش تشرب شويه العسل ديالها وتجيكم بنينه كروستيونط. وشنو طريقه جديده هذه تاع المشوشه، دوك كل واحد كيفاش يديرها. كاين اللي يديروها كي الخبزه تاع المسكوتشو يحطوا عليها الطيوه تاع المقله ويخلوها تنفخ وتخمر. انا اليوم لا انا حندير طريقه جديده. هذه طريقه تاع نقليها نروليها داخل المقله ونقسمها اون طرونش اون بولي. دونك سا راي تخ دي بتيت طرونش. دوك تشوفوا معايا وتبعوا وتولوا ديروها هكذا ان شاء الله. نبداو نكسروا لي زو تاعنا، نبدا نحلوهم نحطوهم بالوحده فوالا. بسم الله فوالا. نضيف لها قريصه ملح ماشي حاجه كبيره، شويه برك ملح فوالا. نديرو شويه باسكو يوغا العسل، والعسل ديجا يكون فيه ما زهر دونك سا سرا سوفيزامون اروماتيزي. لا لوفور تاعنا ما نديرهاش، نديرها في لا فارين. دونك نزيدو لو زيت دو سيترون نزيدو شويه. هذا سي دي سيترون اللي حطيتهم في كونجيلاتور كون استعملتهم عصرتهم. دونك لابو تاعهم ما نرميهاش، كي نسحقها كندير ان غاتو ولا يكونوا توجور عندي ديسپونيبل داخل الفريغو. انا حليت لا لوفور ديالي، حطيت نص باكي منها، نعاود نغلقها مليح فوالا. نخلطها مع لا فارين ديالي اللي حنحطها مع لافوان. وعندي هنايا كميه قليله جدا من الزيت، اون بتيت كونتيتي ما ديروش بزاف، ابوبري دو كويير سوب دويل. دونك نفرغوهم ثاني لداخل باش دوكا نبداو نخلطو فوالا. très bien battu. دونك هي لا بروف يا اون موس طلعت لي فوالا. وشنو ثاني كاينين ناس تشوز كتدخلوا لا فارين ديالكم وتكونوا درتو فيها لا لوفور، دونك جامي تعاودوا تيليزيو لو باتور. كونترير فو إليميني دو كامل لو باتور، تنحوا لي فويت دنوهم ونبداو نفرغوا في لا فارين تاعنا اي اون تيرمين افيك اون كويير فوالا. بسم الله فوالا. كيما شفتوا كنت درت لا لوفور لداخل هكذا نخلطو بالعقل، باسكو لو كان تكملوا بالباتور مع هذيك لا فيتيس لا لوفور ال بير سون. هكذا نكملوا لا كونتيتي اللي قعدت لي. دونك لا لوفور ال بير با سون ايفي، تقعد مليحه، مي لا فيتيس تاع الباتور غادي تحبطها لكم وما تجيكمش مليحه فوالا. راكم تشوفوا راني طلقتها داخل المقله ديالي فوالا. بسم الله خلوها تشد روحها شويه ونبداو نلويوها ان شاء الله. دونك لازم ناخذوا لو كوتو تاع المنشار نقولوا هذا اللي فيه السنان تاع الخبز، هذا هو اللي والو باش نقطعها داخل المقله ورا ما يكونوا لي تاع في لا ميزور. لازم تو سويت هكذا كيما كتشوفوا بدات غير تبدا تشد روحها، تبدا تحمر هكا شويه من التحت ماشي بزاف باسكو من بعد تزيد تقلع دونك باش ما تحرق لكمش. نبدا نروليو فيها ونجبدو بشويه، نروليو ونجبدو بشويه ما تسيح لكم نورمال. هذاك اللي يسيح كاع يعاود يدخل فيها الداخل فوالا كيما كتشوفوا يفيض فيها صح، يعاود يولي فيها ويطيب فيها معاها ويزيد يدخل الداخل ما يبانش فوالا. بسم الله نجبد نرولي نعاود نجبدها فوالا فوالا كوم سا
كمل تشد روحها بيان ملهيه. فوالا فوالا نكملو نجبدوها هكذا، نزيدو نروليوها لا ديرنيير فوا، نكملو واش قعد لنا. فوالا تزيد تشد روحها شويه ونزيدو الديرني تور. فوالا كمسا. هذا تاع الجناب تحبوا تكرطوه تاني دخلوه لداخل يا با بروبليم، بيسك راح يزيد يطيب مع الاخر ويتقطع وتزيد تقلى. فوالا كيما راكم تشوفوا هكذا. دوكا نقسموها بلو كوتو، نشدوها بلوتيت فورشيت من جهه ونبداو نقسمو فيها هكذا طراف. ها نعاودو نكملو نقلوهم هكذا نفس الطريقه ولي زوطخ ترونش. فوالا سي لا ميم شوز. دونك il faut juste surveiller باش ما يتحرقولناش، دونك سا سوا دوري دي دو كوتي يكون لا ميم كولور نفس اللون. فوالا كيما راكم تشوفوا سي دي بوتي رولي تجي كروستيون كريم اللي تجي هذيك شغل لي بول ولا تجي كوم ان بيسكوي اللي يحطوها في المقله. كاين اللي يحبوا يديروها بزيت زيتون كل واحد باش. وغادي يديروها تري نوريسون تري ريش بيسك كاين لي زو فيها العسل لي زو. دونك سي تري بون بور لي فام كي ياكلوش. هكذا نكملو لا دوزيام بات اللي قعدت لنا بيسك جو لي بارطاجي اون دو. راكم تشوفوا 5 اوف الله يبارك راهم دايروا لنا كميه. راني ديجا وجدت اون اسيت وهذه سي دوزيام اسيت اللي حنزيد نديرها نفس الطريقه. فوالا اون فا رولي اونكور لا دوزيام بات اللي قعدت لنا. فوالا كيف نجبدو من اللور ما تخافيش منها، ما نسيلك تعاود تنشف لكم بعد في المقله. فوالا الا سالت لك منها عاودي رجعيها من قدام وتعاود تنشف بس كيتقلى راهي في المقله ما تخافيش كامل منها. فوالا كملوا لي ديرني تور هكذا. فوالا هكذا فوالا سو فورم دان رولي. فوالا ميم سي بريزونطابل كي تقدميها تجي شابه. ونبداو نقطعو كيف. فوالا بسم الله. هنا كيما راكم تشوفوا حنا نبداو نعسلو فيها دونك نورمال بالحبه. فوالا بسم الله تشرب بيان هكذا. نربطوها شويه تشرب تري بيان ونبداو نحطوها في طبسي. فوالا اون غوفي لا ميم شوز. سورتو كيما راكم تشوفوا المشوشه تاعنا وجدناها. فوالا حطيناها دي دون دي بتيت كيسات سورتو الا جاك كاش ضيف ولا اون 10 مينوت ان كار دور تكوني كملتي وجدتيها. سي دي زو هذا ما كان ني لوز ني حاجات تقال واللي ما تقدريش تصيبيهم في الدار، ما كاش دار ما فيهاش البيض. دونك العسل والبيض هذا ما كان شويه زيت قليهم. وهذا سي لو تي جي بريباري ان تي بيسك تمشي تري بيان حاجه معسله تمشي مع لاتاي كيما انا بالك هكذا تحطيها مع لاتاي. فوالا نجيب كاش ضيف على غيله. فوالا تكون حاضره عندك توجديها في دقيقه. فوالا وشهيه طيبه. ميرسي.